يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. جولة بالمحمية. هاي المخاليف كلها هنا نايمة، دور أكل. كتكوت كتكوت. صباح الخير. ايه في نايمات مثلا؟ نايمات هنا. هلا فاتش ما بي، اعتقد راح يفقس. وكل تمن كل شيء قدامك وكل، لا حد يجيني يقول لي كل اكل مضبوط وهالكلاوات. ايش تلقى قدامك اكل، بس اغلبه بس اول بدايه شوي شوي انزل على اكل البيت. يلا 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 يا ما حد ياكلك، ما حد ياكلك والله. شوك شبعان. لا يلا تعال اصعد هناك. لا والله هنا ما حد ياكلك. اصعدك مكان هناك الاكل يا هي يزقك، تبى تمد حلقك وما لك علاقه. يلا روح حالي هم يزقك هنا اكيد. لا يا هي يزقك. يلا حالك حالك حال الجماعه. لا هالكتاكيت صيصان. ها شو لابد هنا انت؟ شرد شنو انت يومية طفك امك؟ تعالي يلا هذا مكانك هسه غصبا يهزقك. وانت العلون ها اي وقع بطيزك. يلا شفت تبيضل من جديد. خبط كل شيء موجود، حتى تبن نعطيهن ياكلن تبن اذا اضطر الامر. تبن نعطيكن. هسه انا شفتها من هنا العشاش والله لا اقدر انوشن، لا اقدر اعرف شيء ما بيها. هذه نفس الشيء ذاك. ابد ما احب ذن المكانات، كل ما يصير بينها فراخ يقع عن الفراخ ويموتن. ها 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 اختك اختك لا تعال كيف. هاي المعدات مالاتي مال العمل، مسدس، دريل، تنافيس. هذا النايم هنا. هناك صايرة حرب. واقع هذا العنون. عمو وين مكانك؟ امك وين؟ تندل امك؟ تعال تعال تعال. هذا ما يقدر يطير، بس هذا الصيصان اعتقد بالعشاش ذنيشه. خلك كذاك لا تتمرض. اي يوم لك كذاك انا فهمت عليها. ايه وقع. يلا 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 يلا. يخبل شنو الصيصان. وين امك؟ وين امك؟ هنا؟ لا. هنا لا. هنا؟ ايه هنا. طب هنا والله كريم، طب هنا طب هنا طب هنا. تعال اذا انت مو هنا. يلا هو يحير بزمانه. وين طببكم؟ المحمية. المحمية اللي طبوا لها ب 2000 دينار. اي. من عنده 2000؟ احنا ما عندنا. انت ما عندك فلوس؟ ايه. يا انت ما عندك قاصة ضام بيهن؟ لا هذا رسول عنده رسول. رسول عنده؟ ايه. وانت حمودي؟ انا عندي 5 دولار. 5 دولار؟ ايه. اعطيني 1000 دينار 2000 دينار وادخل، يلا اللي يعطيني الفلوس ادخله، ما يعطيني فلوس ما ادخله. هذا طوب. ما طوب. زقي خطية صار له من الصبح هسه ما زاقته. كي تبيض وهو ما زقه، زقي حبايه بحلقك. بعيد وخلي الزقه. نباع من الزغلة. بابا انزل. ايش بابا؟ بابا قفل. شوف القفل. بابا انقفل شوف. خطية هسه الفحل هذا من يزغ شو يزغ؟ عركة. عمو عمو حبيت. بابا. هاي بابا. شوف شد القفل بعد شلون. شوف. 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 هذا بابا. ها بابا. شوف شد القفل. ما لك هذا غنى افتحه. شديك صدقي. ها محمية طبيعية، لا نايلون ولا هم يحزنون. طبيعة. شو شديك صدقي؟ شو صدقي؟ لا نخلي نايلون ولا هم يحزنون. هو نكوم له مواد تعشيش، نكوم له ازيد من اللازم بحيث تطشر. هو يحوك بيته حوك بعد ما ندخل بيه. حب بيته حوك. الا سجنك مثلا. لا ما اريد. اسوي لكم محمية تنامون بيها؟ لا. بالبرد تنامون. تعبنا الدجاجة. ها؟ تعبنا الدجاجة. الدجاجة ما تعضك؟ لا اتعب. هذن الكتاكيت الحلوات بس لا تطير انا رحمة الوالدين عشان ما نخرجهم. بكره اشوف وين. بابا وخر عنهن. وخر عنهن. لا بابا خطية. ما لا اريد ابوع عليهن. تشتي ولا حنينه، ولا حنينه على فروخك. قسم نايم هيش، قسم نايم هيش، قاعد يخليه يدفن. عظنيهن شوية. ايه مخبر انت؟ ما يقول لك انت مخبر. لا. ايه. هي الدجاجة هاي حلوة، احسن من هذه الدجاجة الوسخة. هاي ولدها حلوين، وهاي ولدها يلعب النفس. مو حلوة ذني. مو حلوات. مو حلوة. هي سودة هي وجهالها، وهاي البيضة حلوة هي وجهالها. هاي جهالها بيضات يخرب. خل نشوف جهالها عايفتهم. هاي شني نايمين قاعدين. انت ما تجي لامك تركض وراها، تركض ورا الطيور. هاي نافورة مو نافورة، صارت عبارة عن هذا اليوم يفلش والله ما بيه حيل. ليش ما تعرفون اني راح اقتلكم؟ وين امك؟ وين امك؟ هذا عادي طبعا، بس يلا هذا ان شاء الله بعد اخذ له اسبوعين ثلاثة وابيعه، ما اخليه. والمذبوح خلينا الفحل مالتك. ها؟ هلا اريد منك كل شيء، ما اريد منك. طبعا هذه الطيرة تمرضت، بعت الفحل مالتها، عبالها تموت. شو نوبة طلعت صاحية كل شيء ما بيها، عبالها كيفت قلت راح تموت خلاص منها، ما اقدر اطلقها ويا طيور. لان شمر الفروخ، شمرت لي 20 فرخ. بابا يبكي. ما يبكي بابا. لا يبكي، ما تشوفه؟ ما عندك عيون ما تشوفه؟ لا. بحيل الله بحيل الله، بالصيف راح اكبر المحمية. هسه هي 20 ب5، راح اسويها، راح اسوي لي وحدة 50 ب20، 50. انزل على هذا العرض وانزلها 50 بعد. صاير لها وقت بالصيف، الا بالصيف ما اقدر هسه. يبكي شيرين؟ طب المحمية؟ ها سامر الا اخذه وياي للمحل، بس هو اخذه. لا طب لا طب لا طبوني. هسه يلا راح نعتزل. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ شنو قوادفها هاي؟ هاي من منزلها؟ هي تمام. يلا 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 يلا. وين ذن الفريخات؟ نايمات قاعدات. هاي شني؟ هاي كريست ما شاء الله. ابوها مرقع. يلا خلينا نعطيه ناكل وامشي. يلا في مال الله.